يلا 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 عباس وصل، عباس وصل وعلى واحد. ايوه وصل عند السيارة ولا لا؟ ايوه وصل عند السيارة لا. لا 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 يا عباس، لا يا عباس. ايه واطلعوا من البيت خلنا نمسك السيارة. لا تطلع الباكت. يا ولد يا رب يا كريم يا الله، يا رب يا كريم يا الله، يا رب يا رب يا رب يا الله يا رب يا رب. يا رب يا الله يا رب. خذ يا ولد. يا رب لك الحمد يا رب. يا رب بيض الله وجهك يا عباس، بيض الله وجهك. امسك. الان طلعهم شاول المواقف اللي عباس انقذهم الحمد لله حتى الان في بقى الشاول وسط الوادي. يا رب يا رب. ما في حاجه ما في حاجه.